السلام عليكم، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله لقيتكم كامل لاباس، فرحانات مهنيات. وقت ما لحقتكم nouvelle vidéo، صبحتكم بالخير والربح، صبحتكم بالطاقة الايجابيه، النشاط والحيويه. السلام حبيبات قلبي. كما راكم تشوفوا اليوم صبحت معكم بال ménage، حطيت الكوزينة كامل كامل كامل. اليوم عولت عليها الحيوط، نقيت كامل الحالة. كان من قبل شاركت معكم يعني les placards والماعن كامل غسلتهم وبلاسيتهم، ودوكا رحت للحيوط والتواقي. كيما راكم تشوفوا، راكم تعرفوا الصيف وسخانه، وكنا البحر والتحواس وندخلوا في الليل، صباح ما نوضوش بكري، نعاودو نخرجوا. الحاصون ما كاش كاين الوقت، كنا غير نطبعوا برك. ودوكا مع الدخول المدرسي بدينا نقو كامل في الدار، رانا بالحاجة وراني نشارك مع خياتي كلش واش راني ندير. هنا ملاحظه، حبيت نعطي ملاحظه. كاين بعض الفئة كي يغسلوا الكوزينة ويتو عندهم هاد la boîte هادي تاع اللي يخرج منها التهوئه هادي، يخلوها ما يغسلوهاش، تقعد هكذايا كيما راكم تشوفوا مسبكه. voilà، انايا كي نغسل الكوزينة دائما دائما نحيها، ديمونطيها، نحيها، ندير لها ال produit باش ما نتعذبش معاها نقعد نحك فيها. ال produit تم تم يعني تخرج لي الله الله كيما راكم تشوفوا، نقيها الله الله ونعاود نبلاسيها هكذا. d'un côté شغل نقالي الكوزينه. حاجة واحدة اخرى تاني، هاكي رايحة تعاودي تفتحي لها التهوئه تاعها، parce que تكون مغبره ومسبكه كامل، حتغلق لك كامل هذيك التهوئه شغل ما راكيش دايرة. تعاودي تفتحي لها هكذا وتبلاسيها حاجة نقيقيه الله الله. هنا راني كملت معكم ال ménage كيما راكم تشوفوا، بدلت les stores، نقيت الحالة، كلشي راهو يبرق يا محلا قالوا كان يبقى. ومن بعد هنايا راني voilà نعمر في السكر القهوه. كنت تعرفوا البلارات هادو كنت غسلتهم من قبل، même تاع les épices غسلتهم كامل بال produit، نحيت لهم، هاكو تعرفوا مع الطياب مع يتسبكوا شويه، عاودت نقيتهم كامل ورجعت كلشي لبلاصتو. الكوزينة راهي تولول. من جهة اخرى البنات، حبيت نشارك معكم وصفه تاع الطمينه اللي ان شاء الله تنال اعجابكم. الوصفة تاعي تاع نهار اليوم تبعوا معايا. انا الطمينه تاعي البنات ما نزيد لها حتى شيء، نديرها كيما نقولوا تاع زمان، طمينه زمان. voilà، ما نزيدلهاش هذاك الجلجلان محمس، وكاين يديرها الكاوكاو وكاين non. هي déjà كيما تعرفوا الطمينه ثقيلة ونزيدوا لها صوالح هذوك تزيد تتقال اكثر واكثر. شوفوا البنات، الطمينه تاعي نحمسها عادي. انا استعملت طمينه عمور، voilà تشيشه كيما يقولوا عمور، هكا اللي تحب تعرف واش من تشيشه استعملت. وهنايا astuce اللي راح نعطيها لكم، ما تخلطوش يعني ما تذوبوش الزبدة والعسل en même temps. انا هنا واش ندير، هذا هو السر اللي يخلي الطمينه تاعكم ما تجمدش وتشد لكم، يعني حتى وتقولوا كان غدوه من داك راح تلقاوها طرية وراح تلقاوها يعني كما يقولوا ميدمه، حتى الغدوه من داك ما تجمدش. وشنو هو السر البنات؟ كي تذوبي الزبدة تاعك مليح، طفي الفرنو، ضيفي العسل، خلي هذاك العسل يذوب مع الزبدة سخونة، ماشي تديري الزبدة وديري العسل وتخليهم يغلو هكذا فوق النار، parce que العسل اذا فات غلالك راه حط الطمينه تاعك تيبس لك. après تطول يعني نص ساعة ساعة تولي جامدة الطمينه تاعك. العسل لازم يكون كما نقولوا حنايا ما نسخنوش فوق النار، نخلوه يذوب في الكسرونه، déjà تكون سخونه، زبدة تكون سخونه، هي اللي راح تذوبها. bien sûr هادو هما المقادير. انا عندي كيما نقولوا حنايا كاس تاع عسل، نديرو كاس الا الربع تاع زبده. voilà، هذا هو هادو هما المقادير باش تجيك سواسوه يعني. وكل واحد واش يحب، كاين يحبها حلوة بزاف وكاين ما يحبهاش حلوة بزاف. يعني انا عطيت لكم المقادير سواسوه. طمينتنا طمينه زمان، طمينه جزائرية معروفه، يعني ما نزيدوا لها حتى شيء، والباقي الاختيار ليكم. اللي حاب يضيف لها اي حاجه، جلجلان محمس، كاوكاو محمس، لوز محمس، اختياري، هذاك الشيء راح يرجع ليكم bien sûr. voilà، هذه هي طمينه تاعي راهي واجده، شهيتكم في الجنة خياتي، راح نديكوريها معكم. هنا بالنسبة على بالي دوك نلقى تعليقات يعني ويقولوا لي حرام والمولود ودادادي ودادادي. alors انا نقول لكم كاين اللي يقول راهو، كاين اللي يقول حرام وكاين اللي يقول ماشي حرام. تبعت شمس الدين قال لك ماشي حرام، تبعت بعض الائمة قال لك ماشي حرام، وبعض الائمة قال لك حرام. alors ما عندناش نفرقوا بين الحلال والحرام. ربي يسمح لنا وربي يهدينا وربي كيما يقول لك يتوبنا على دين وعلى طاعته. mais حنا نتبعوا اجدادنا. تبعوا والدينا. انا كبرت على هذا الشيء، يعني على الوليمات هادو، كان مولود كي يجي عشاتو الله الله وفطورو الله الله، وكما نقولوا voilà تبعت والدينا. انا تربيت انه الحفلات هادو نديرهم والحمد لله. ان شاء الله يجوز علينا بالبركة والهنا. وكاين بزاف اللي يحتفلوا به، وكاين يعني معظم ما يحتفلوش، يعني هذاك الشيء كما يقول لك ربي سبحانه على بالو واش كاين في قلوبنا، هذه هي. donc الا كان حرام ربي يهدينا، وربي كما يقول لك الطريق المستقيم، وربي يغفر لنا، ولا كان عادي ربي ورحمته، ربي يرحمنا. هذا ما كان. هذا بالنسبة يعني جاوبتكم على التعليقات قبل ما تبداو تعلقوا لي هكذا البنات. voilà هذه هي الطمينه تاع المولود، عطيت لكم الوصفة اللي بزاف يعني يقولوا واش هو السر تاع الطمينه باش تقعد طرية. انا عطيت لكم السر كامل راهو في العسل، ما لازمش العسل يغلي فوق النار، تخلوه وحده، يعني تخلطوا العسل مع الزبدة حتى تذوب الزبدة ديالكم هكذا. حاولوا انكم تستعملوا زبدة فلوريال، يعني استغناو على لابيل راح الزبدة تاعها كيما نقولوا الليدام تاعها يكون شوية مالح، ويعني وتجي صامته في الطمينه. ما انا ال goût تاعها ما يعجبنيش. من احسن انكم تستعملوا فلوريال، اللي حبت تدير الزبدة تاع البقرة اختياري، هذاك الشيء يخصها. voilà البنات راح نشارككم ان شاء الله في تحضيرات المولد النبوي. راح نقول لكم واش ندير الفطور واش ندير، مازال ما خممتش ومازال ما ديزيديتش، mais ان شاء الله راح نشارككم كامل واش راح ندير. ربي يقدرنا ونقول لكم مولود مبارك علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي. اللي راهي تشوفيه لاول مرة نقول لك اختي العزيزة ما عليك غير ديري stop، تشتركي وتعفزي على زر الجرس هكا باش يوصلك كامل جديد ديالي. ما ننساش الاصدقاء الاوفياء، يعني المشتركين الاوفياء اللي دائما معايا بال j'aime، تعليقاتهم محفزه، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، تحية كبيرة كبيرة لكم. نقول لكم ثاني صحة مولودكم، ونخليكم على خير الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. j'aime ما تنسونيش في ال j'aime.